والآن من المشاكل التي يعني تواجه الناس أن هناك طلبة علم مشايخ يقولون أن المشرك إذا كان يطوف على القبر ويعبد صاحب القبر ولكنه جاهل أنه ما نسميه مشرك بل نسميه مسلم، وإن قلنا إن فعله شرك ولكن هو غير مشرك. هذه من العجائب، فعله شرك وهو غير مشرك بل هو مسلم، وإذا مات فهو في الجنة لأنه معذور في طوافه على القبر وفي عبادته. هذا الذي يقول الشيخ أنه هنا إن هذا ما سمع به في الأولين والآخرين، سمع به في العلماء، ما الجهلة الذين نسأل الله العافية يعني استحكم الجهل في قلوبهم وأصبحوا لا يقبلون الحق ويجادلون في مثل هذه أمور. ثم مثل هذا يعني هل ينطبق عليه كلام الشيخ في قوله من لم يكفر الكافر فهو كافر؟ لأن هذا الشرك كفر بالله جل وعلا، وهو لم يكفر بل حكم عليه بأنه مسلم. يعني قيام الشبهة عند مثل هؤلاء يجب أن تزال الشبهة قبل أن يحكم عليهم بأنهم كفروا، ولكن نقول هذا جهل ما سبق إليه. فالمشرك إذا وقع في الشرك فهو مشرك، والشرك لا يقوم بنفسه، ولا يسمى الفعل شركا وصاحبه مسلما. الإنسان مؤاخذ بما يعمل.